الوليدات، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحه جيده ان شاء الله، ويلقاكم كذلك هذا الفيديو في احسن حال. اليوم الوليدات جيتكم بواحد الموضوع اللي ديجا كنت قلت لكم غادي نبارطاجيه معكم، هو باش انا كنغسل شعري وشنو هما لي شامبوان اللي وافقوني، وكذلك نعطيكم دي زاستيس اللي انا كنديرهم اللي الحمد لله وفقوا لي شعري، وانا يعني بدا هذا الخلف الحمد لله حتى هو كينوض. مور ما ان كنت دقدقت شعري بلا ماش، كنت درت لي ماش قبل ما ندير اليوتيوب، قبل من اي حاجه كنت دايره لي ماش، والصراحه قبل منهم كان شعري واعر زوين، ما كانش كندير له يعني ديما لي بروشينغ وهادي. مي زغبني الله كما كيقولوا، تشهيت انني ندير لي ماش، مشيت درتهم من تما، درتهم حيت شهوتي منهم صراحه الله، وكانوا جاوني مع وجهي وكل شيء. ما البنات في الاخر خرجت على شعري ديال بصح، انه كله ولا كيتقرد، انا يعني ولا عندي تصوره البنات يعني في وسط راس الزغبه كتبقى كتقرد، ومازال لي لحد الان. انا الديفو اللي كنت درت لي ماش ميم با موراه بشي 3 شهور عاوتاني وليت صبغت بالنواغ، عاوتاني وليت صبغت، يعني هذيك خديت واحد المده لان دقدقت شعري ديال بصح. مي دابا مبقيتش كندير هاد الغلط، وليت كندير لي سوان، وليت بزاف د الحوايج. ومؤخرا البنات قسما بالله حتى مشيت خديت رونديفو باش انني ندير بروتين. مي اون فان كونت فالصراحه لقيت واحد الكوافوره اللي راه عمركم انكم تمشيو عند شي كوافوره تشوف شعركم وتقول لكم لا ديروا ولا ما ديروش، هي راه مستعدات عليها انك غادي تمشي غتعطيها الفلوس، غتحيد منك واحد 800 درهم، راها مستعدات عليها. مي انا نصحاتني قالت لي بغيتي ديري الكولاجين ماشي البروتين وماشي الكيراتين، قالت لي شتي تابان كيراتين ما ديريش، ديري حمام الزيوت، ديري بزاف د الحوايج. ودابا كتوجد لي واحد البرودوي اللي هو ناتوريل، الصراحه هذيك يعني كتبقى شي حاجه اللي ديالها ما نقدرش انا نقولها، وانا اصلا والله ما عارفه شنو يعني في داك لو ماسك. متبعه واحد اليوتيوبر هنايا في مكناس، صراحه كتمشي كدير واحد السوان بيو طبيعي عطير بنات شعرها. واخا انا كنت كنعرفها يعني قبل ما دير حتى هي اليوتيوب شعرها كان مدقدق حالته حاله، بدات كدير له غير داك لو سوان عند هاد السيده واحد الكوافوره، والصراحه وفقها. مؤخرا دابا شنو ولات دايره هاد الكوافوره، بحكم ان لقات عليه الطلب، كاين الناس كيبغيو حتى من خارج مكناس، ولات كتصايبو هكا في دي بواط وكدير له ليفغيزون. انا ديجا خديت لا بواط الاولى ساليتها صراحه، يعني عطاتني ريزولطا زوينه، ما بقيتش كنحتاج انني ندير لي بروشينغ ولا بزاف، ميم با كنشف شعري بديك لا بروس اللي عندي في الدار، واخا هي راه غير كتنشف ماشي يعني كتصايب 100%، ماشي لا في ديال البروشينغ، مي كتخليك داك لو فوليم. هذاك هو اللي كيعجبني انا في الشعر. وصافي البنات دابا ان شاء الله حيت كديري عليه كوموند ميم با واحد اون سيمين باش عاد كيوصلك. صافي البنات غير يوصلني غادي نوريه لكم. هو سوان بيو كديرو هي طبيعي، كدير فيه شي حوايج اللي هي ديالها مختصين بها، كتبيعوا الصراحه ثمن مناسب. كنت كنمشي كندير عندها سيونس، مي دابا غادي نبقى كنديرو غير في الدار. قال لك ديريه وديري عليه السلوفان، طبيعه الحال غادي نبارطاجيه معكم غير هو البنات، وغادي نخلي لكم كذلك فاش ان شاء الله النهار غادي ناخذو، ونقدر فاش نمشي عندها حتى انا بغات تصور معايا اون فيديو غادي نبارطاجيه معكم. صراحه البنات غادي ترحموني عليه، جو سوي سيغ سيغتا ان راه هي كدير ليفغيزون بارتو، يعني في المغرب حتى خارج المغرب بالنسبه للبنات اللي بغاوه. ودابا البنات غادي نبارطاجي معكم لي شامبوان انا اللي وافقوني واللي ما وافقونيش لشعري، وباش كنغسل حاليا واي حاجه كنديرها لشعري غادي نقولها لكم. ابار داك الزيت اللي كنت قلت لكم بغيتوني نبارطاجيها معكم قولوها لي على راس العين، وهي ليها الفضل ان هاد الخلفات هادو هانتوما البنات الا كتشوفوا يعني راهم قصيصين. هذيك الزيت الصراحه اللي كندير زوينه، كنديرها بعض المرات مره في السيمانه، بعض المرات جوج المرات على حسب يعني كنشوف انا شعري. الشعر البنات راه حتى من الماء، من التغذيه، من بزاف د الحوايج. انا فيا لانيمي كيف قلت لكم البنات، انا فيا فقر الدم، وفقر الدم راه معروف انه كيطيح الشعر، ومؤخرا ولا شعري كيطيح لي بزاف. اول شامبو البنات غادي ندير لكم به هو هذا ديال هيربل اسونس اللي ديجا كنت بارطاجيتو معكم. خديت هذا وخديت الاخر، هو مازال حتى ما بديتو، ها هو. نهضر لكم على هذا البنات كنت كنشوف بزاف البنات كيشكروه، بزاف ديال اليوتيوبرز كيشكروه، لي باج بزاف. هذا البنات كنت خديته انايا ميم با يمكن 49 درهم من كارفور، بحكم ان غير هذا بوحدو راه كيدير 49. كانوا دايرين فيه بروموسيون، كانوا هادو بجوج، استغليتها. كان لي اول مره غادي نجربو.
فاش جربتو البنات الصراحه زوين، واعر واعر واعر. سورتو يعني عرفتي كيخلي واحد ليفي هذا 90% انه ناتوريل. اللي زوين فيه هو ما فيهش لو كولورون، ما فيهش البارابين، وما فيهش البارافين، وما فيهش السيليكون. يعني هادو 4 المواد اللي مضره للشعر ما فيهش. حيت كاينين دي يعني دي شامبوان اللي كديريهم لشعرك كيتضر، هو كيعالجوا واحد الحاجه وكيضر. يعني هذا البنات زوين، لقيتوه خذوه جربوه. بالنسبه انا شعري ناشف، انا عندي من تحت شعري ناشف ولكن من الفوق مزيد، هذا وافقني. بعض المرات عاوتاني كيكون العكس، كل مره انا شعري كيفاش داير بحال وجهي. بحال دابا وجهي عندي هاد لازون هادي ميدمه، هنايا ربي ميدمه، هنايا ناشفه. يعني كل مره كيفاش كيكون. هذا البنات وافقني انا، وكنشوف البنات يعني راه جميع انواع الشعر، ماشي ضروري انه يكون شي شعر محدد. هذا لقيته خذوه على حسابي. وبالنسبه لابخي شامبوان ديالو انا ديجا كنت بارطاجيت معكم واحد لو ماسك. هاد لابخي شامبوان قليل فاش انني كنديرو مول الشامبوان، مي كنديرو مع لي ماسك بحال هكا، كنديرو مع البيض، كنديرو مع الالوي فيرا، كنديرو مع ديك الزيت اللي كندير لشعري، كنديرو كنشقق به شعري قبل الدوش. يعني زوين. واللي زوين فيه هو حتى الريحه، كيخلي الريحه في الشعر زوينه. وواحد الحاجه البنات تلاحظوها، شوفوا هنايا يعني في القاع ديال الشامبوان انا عندي واحد الحاجه كنزيدها ديما في لي شامبوان ديالي، هي العظم ديال التمر. كنشدو كنجمع العظومه ديال التمر، كنشدهم كنحمرهم وكنطحنهم. غير حاولوا علموني ليكس قبل ما تجري عليكم حيت انا وقعت ليا، حيت صعيب هو في الطحين. دقوه عاد طحنوه، كيتطحن كيتغربل. بقاو زيدوها البنات في هنايا في الشامبوان ديالكم. سينو تقدروا تزيدوا اليازير، يعني عريشه الازير حتى هما تزيدوه. سينو حتى القرنفل، ديروا 7 الحبات القرنفل ديروه. هذا البنات يعني بحالو، غير هذا ديال زيت المورينغا الذهبي، هذا ديال الكوك. هذا الكوك عاوتاني زوين، الكوك غني على التعريف، فيه الادغاتاسيون، كيغدي الشعر 100%. ما تقوليليش اي شامبوان ديال الكوك وكتشمي كتلقاي فيه يعني ريحه الكوك، راه هذاك البنات غادي تعرفوه ان مزيان. دابا انا ان شاء الله غنسالي هذا وغادي نرجع لهذا. هذا ديال هذا لابخي شامبوان، صراحه ريحته زوينه، ريحتهم فنه. هاد اربل اسون صراحه راه فيها بزاف، كاين ديال الشعر المصبوغ، كاين ديال الشعر العادي، كاين ديال كل واحد وكيفاش. هانتوما هذا عاوتاني تا هو زوين، كنت خديته اون بروموسيون، خديته هكا ب 49 درهم كيف قلت لكم. كونطخ ان يعني غير الواحد راه في كارفور كيدير 49. بصراحه هادو لي شامبو انا اللي جربتهم ونفعوني وجاو لي مع شعري بزاف، الحمد لله. كاين البنات كذلك هذا عاوتاني ما كود كور، سي ما كود كور والله. لقيتوه خذوه بعينيكم مغمضين. هذا لو شامبوان وهذا لو ماسك. اول مره كنت استعملت هذا كان جابتو ليا خالتي من اسبانيا. بصراحه كنت استعملته وما لقيتوش هنا نهائيا، ما دابا راه ولا بارتو. يعني كاينين شي مدن ما تلقاوش فيه، مي فاش كنت مشيت انا نورمالمون كنت كناخذو من طنجه، يعني مور فاش كان درتو لي هي كنت كناخذو من طنجه، كنوصي واحد البنت كتجيب ليا. وفاش كنت مشيت للناظور كذلك لقيته في داك المحل ديال الدريوش، راه كنت درت لكم واحد لا فيديو. وحتى هنا يعني كتلقاي شي بارفيوم غير كبير كتلقايهم عنده، والثمن ديالو مناسب. هذا البنات كيدير ب 45 درهم وهذا ب 45 درهم، يعني بجوج ما كيطيحوا عليك ب 100 درهم قل شي حاجه. والصراحه البنات زوين بزاف. هذا ديال ارغان 100%، يعني فاش كتشمو كتلقاو فيه الريحه ديال ارغان. واخا صراحه هو فيه الكولورون فيه البارابين، مي او ميم طون فاش كديروا يعني لا تبعتوا لا غام ديال هذا. وكاين حتى لو سيروم ديالو عمرني جربته الصراحه. راه دابا تقدروا يكون هادو نبدلوا لهم لومبالاج. هذا مازال عندي البنات، مازال ما حليتوش كاع. غنوريكم يعني الماسك كي داير. شوفوا الماسك كي داير، يعني القوام ديالو كي داير، كتلقاوه ثقيل من الريحه واعره ريحته واعره. ديروه غير في جوجل وقراو عليه وتشوفوا البنات، غادي تلقاو فيه فوائد بزاف حتى من المكونات ديالو بزاف. هاد لو ماسك البنات تقدروا اما ديروه قبل الدوش اما ديروه يعني مور الشامبوان. انا كل مره كيفاش كنستعملو، حتى الشعر البنات راه خصو تغيير، ماشي تبقاو يعني نفس لي برودوي نفس هادي. بالنسبه للبنات كذلك كاين الترادو. صراحه انا ما كيوافقنيش لشعري نهائيا، كاين اللي كيوافقها مي انا شعري ما كيوافقنيش. جربته با مال دي فوا ما خليت ما جربت ديال هذاك الاحمر يمكن ديال
ما عقلتش ديال اللوز. دابا نخلي لكم فوطو ديالو هنايا، ديال لافوكا. جربت ديال زيت الزيتون، جربت ديال اللوز والحليب والبيض، ما خليت ما جربت، ما كيوافقونيش نهائيا. وكذلك من لي شامبو اللي كيعجبوني هذاك بونتين تا هو كيعجبني، واخا كينشف الشعر مي كيعجبني بحال هكا. لي غاسين كيعجبني بزاف حيت كينشف ليا لا غاسين ديال راسي. وبالنسبه للبونتين انا نجيب لكم نوريكم واحد الحاجه اللي كنستعملها من لا مارك ديال بونتين. بالنسبه للبونتين البنات انا اللي كنستعمل يعني فيه بزاف، كنستعمل بديل الزيت ديالو. هذا ديما كتلقيه عندي، هذا كل وحده شنو كيوافقها، انا كيوافقني هذا الصراحه. وحتى البديل الزيت ديال الترا الاخضر ديال زيت الزيتون واعر زوين، جربوه وخلاص. صراحه بالنسبه لجميع انواع الشعر ما فيهمش يعني. دابا هاد لي شامبو البنات براسهم اللي وريتكم، انا تعمدت انني نوريكم لي شامبو اللي غادي يصلحوا لكم جميع انواع الشعر. كان شعرك جاف، كان شعرك دهني، كان شعرك يعني بين وبين كل نوع ديال الشعر، هاد لي شامبو اللي وريتكم بثلاثه غادي يوافقوكم. بالنسبه للالترا دو كاين البنات بزاف اللي كنشوف الاغلبيه كيغسلوا بالالترا ديال لافوكا. لا اختي، راه لافوكا ما كتصلحش لجميع انواع الشعر، خصك تعرفي قراي شويه. ما عرفتيش سولي، راه كاين دابا دي بارفيم غير اللي كيبيعوا داكشي كيعرفوا يعني النوع ديال الشعر ديالك، هما اللي كيعطيوك الشامبو. قلت لكم هذا بديل الزيت، راه قرب اخواتي البنات كنستعملو بزاف. كندير هذا انا بنات ماشي من النوع اللي كندير له سيروم بزاف لشعري، كندير هاد بديل الزيت، منه كيحمي من الحراره، منه ترطيب، منه تغذيه، منه كلشي. وكاين كذلك هذا بونتين ميراكل، صراحه زوين واعر. هذا جربته غير مؤخرا، ميم با دابا بديتو بواحد الشهر، ولكن زوين. بعض المرات حيت دابا انا مره شنو كندير البنات، راه مره كنغسل بهذا لو شامبو، مره كنغسل بهذا، كل مره شنو فاش كنغسل بهذا كيعجبني ندير مع هذا. علاش؟ حيت هذا فيه البارابين، فيه السلفات، فيه الكولورون، فيه كذلك السيليكون. قلت لكم فيه كذلك السيليكون يعني زوين. كنستعمل مورا هذا بحال الماسك. هذا اما كنديرو حتى هو مع شي تخليطه غنديرها لشعري، سينو كنديرو مع الالوي فيرا، سينو غير مع بيضه. البيض مهم للشعر. وبلا ما نطول عليكم البنات غادي نحبس معكم البنات هنا لا فيديو، كيفات لي الهضره. غادي نحبس معكم الفيديو هنا، واي حاجه انا كنعرف غادي نبقى نبارطاجيها معكم. نتمنى تعم الفائده، ونتمنى تكونوا استفدتوا مني شويه. بوسه كبيره لكم، ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي.